السلام عليكم، أزل في اللور، مرحبا بكم معايا في تخفيضات بيم. كاينين بزاف ديال التخفيضات ما يخص اللوازم المدرسي. جابوا الكيتمات ديال البنات وولاد يعني بحدود 100 درهم، يعني دايرين الاثمنه خيالية بصراحة زويونين. بقاو معنا حتى لتتمه الفيديو باش تكتشفوا جميع الاثمنه اللي كاينين. غادي نبداو على بركة الله بهاد الكيتمات اللي الثمن ديالهم 100 درهم، راهم فيهم جميع les tailles، فنين بصراحة، راهم واعرين التوب ديالهم، ما نقولش لكم كيفاش دايرين، والثمن غير 100 درهم. فيهم اللوينات اللي حب الخاطر، كاينين في ال grenat، كاينين في ال gris، كاينين في الباج، كاينين في الكحل. كيف كتشوفوا الداخل ديال السروال رطيطب، يعني ديال الخريف، يعني ما باردين ما سخيخنين، فنين هادو يتلبسوا حتى في سميتو نيت في هذا الوقت نيت دابا نيت يتلبسوا، حيت الثوب خفيف ورطب. شوفوا الباج كيفاش دايرة زوينة فنه كتحمق، وال gris، وكاينه حتى في الخضر وكاينه في الكحل. وهنا غادي نفوتوا لهاد لابوبو، الثمن ديالها 150 درهم. انا حليت لكم هاد الباكيه جا فيا اللون الزرق، واخا هادشي كيخلف صراحة، ما فهمتش شنو كيشريو فيها الناس، ولكن راه الثمن 150 درهم. وهنا غادي نفوتوا للمحافظ. المحافظ كاينين بصراحة الاثمنه مناسبة جدا، بحال هادو دابا اللي كتشوفوا، هادو دابا غير ب 100 درهم بالجرارات ديالهم، كيتجروا يعني كبيبرين كيف كتشوفوا. الوليدات فيهم اللوينات، كاين في ال orange، كاين في الخضر، وكاينين هادو عاوتاني الصغار بحال صحاب الروض، هما الثمن ديالهم غير 90 درهم. زويونين بصراحة، شريتهم العام اللي فات لولدي، فنين. اما هادو الاخرين زويونين عاوتاني حتى هما 100 درهم، بصح هما عندهم الجراره كيتجروا، وفيهم هاد الرسومات هكا زويونه بصراحة، وحتى الاثمنه مناسبة جدا على حسب هاد المحافظ الصغار. وللتذكير الثمن ديالهم 100 درهم. وكاينين هادو ديال الكبار، هادو الثمن ديالهم 150 درهم. وكاين هاد lunch box le goûter ديال الوليدات المدرسة، الثمن ديالهم 50 درهم. كاينين في ال rose وكاينين في الخضر والزرق، المهم بنات وولاد. وغادي نفوتوا لهاد الاله الحاسبة، الثمن ديالها 70 درهم. وغادي نفوتوا للمقلمات، هادو الثمن ديالهم 25 درهم، فيهم اللوينات. وكاينين هاد القراعي ديال الماء حتى هما الثمن ديالهم نقولوا 20 درهم، بصح راهم زينين، فيهم حتى هما في اللوينات، كاينين في الخضر وكاينين في ال rose. وغنفوتوا لهاد البواطات الثمن ديالهم 10 درهم، صراحة زينين، وفيهم جوج طبقات لداخل مع المعلقة ديالهم والفرشيط، وفيهم اللوينات، كاينين في الكحل وكاينين في الابيض وكاينين في ال rose. كيف كتشوفوا لداخل ديالهم، يعني راها فيها جوج طبقات زينة بصراحة، والثمن مناسبة جدا 10 دراهم. هزيت لكم غير هاد الكحله، راه حتى كاين حتى في اللون الابيض وفي ال rose. واللوحات الثمن ديالهم 13 درهم معاهم القلم ديالهم. وغادي نفوتوا لهاد الدفاتر الملاحظات اللي بدعوا فيهم صراحة، دايرين فيهم هاد الشرايكه غزالين، والثمن ديالهم 40 درهم. كيف كتشوفوا الغلاف ديالهم كيفاش داير، فنين بصراحة، وحتى الثمن 40 درهم الوحدة. وفيهم في اللوينات، كاينين في الموف وكاينين في الزرق وكاينين غزالين البنوتات هكا فنين. وغادي نفوتوا لاغومات، حتى هما الثمن ديالهم 2 درهم. كيف كتشوفوا كل وحده والشخصية اللي مرسومه فيها. والملونات الثمن ديالهم 17 درهم، وهذا المحدد الثمن ديالهم حتى هما 20 درهم. وكاين هاد الباكيه ديال الستيلوات ب 10 دراهم. وغادي نفوتوا لهاد العجينة والطابع ديالها الثمن ديالها 30 درهم. وغادي نفوتوا لهاد المقلمه اولا مجموعة الادوات الثمن ديالها 70 درهم. وهادو هما الاثمنه اللي كاينين في الادوات. حاولت نصور لكم غير شوية تتمة الفيديو، ان شاء الله غادي يكون غدا نكمل لكم التكملة ديال الفيديو، والى الفيديو المقبل ان شاء الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. الا استفدتوا ما تنسونيش من les لايكات ديالكم ومن التعاليق ديالكم. مرحبا باي تساؤل، اي حاجة ما مفهوماش في la vidéo كتبوها لي في التعاليق، راني كنجاوب لكل شيء. والى الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم.